السلام عليكم، واش راكم؟ اليوم جبت لكم وصفة بسبوسة البرتقال بحبة برتقال ديري بيها البسبوسة. Bon، نبداو بالشربات. نجيبو هنا كاس سكر في كسرونة مع زوج كيسان تاع ماء، وهذاك اللب تاع البرتقال ما نرموش، نديروه في الشربات مع نصف كاس برتقال. هنا القشور نديروهم يغلو، كي يغلو 10 دقايق نقلعو دوك القشور ونزيدو مغرف تاع مربى البرتقال او تاع المشمش. هنا في ال récipient نديرو حبة تاع بيض مع قرصة تاع الملح، خلطوهم bien، ونزيدو هنايا نص كاس تاع عصير البرتقال ونكملوه مع الحليب ولي كاس، يعني نص كاس حليب نص كاس تاع برتقال. نخلطوهم مليح مع داك البيض ونزيدو معاها نص كاس تاع الزيت، نخلطوه بالتدريج، يعني نضيفوه بالتدريج ولا تبغي تزيدي دفعة واحدة. نبدو هنا نمزجو في المكونات حتى ينسجموا لنا. نزيدو هنا 2 ملاعق noix de coco مبشور حبة برتقال، ونزيدو نضيفو السميد بالتدريج حوالي كأسين على حسب يتقالك الخليط. نزيدو وحدة خميرة الحلويات. هنا ندهنو البلاطو تاعنا بالمارغرين ونرشو شوية تاع السميد باه ما تلصقناش، ونبدو نفرغو في الخليط. هنا نسوو الخليط bien فوق البلاطو وندخلوه في الكوشة باه يطيب. وهنايا نخرجوها نقسموها وهي حامية باه كي نسقوها بالشربات تشرب لنا bien. انا بعد ما قسمتها راح نشرب البسبوسه بديك ال sirop حتى تتشمخ bien. Voilà، نسقوها بوسط ملعقة. هنايا تزيين اختياري، زينت ب noix de coco وشرائح من البرتقال. شهية طيبة.